سلام صحباتي اللي في يوتيوب واللي تيشوفوا هاد لا فيديو كذلك في لاباج فيسبوك ديال لا مارك بيوتي اديكت. اليوم الموضوع هو بيم ولي برودوي اللي تيجيبوا بيوتي اديكت مره. اليوم جيتكم على لافونس لانه هاد لي برودوي باقي عليهم الحال، ما غاديش يكونوا السيمانه الجايه ولا من بعد غادي يكونوا حتى لمارس. ما عرفتش لا دات اكزاكت، ولكن تابعوا لا مارك بيوتي اديكت فيسبوك وفي انستغرام باش تشوفوا وقتاش اكزاكتومون غادي يحطوا الكتالوج ولي بري اوفيسيال، لانني انا عندي غير لي بري لي استيماتيف. فوالا بلا ما نعطل عليكم غادي نوريكم دي برودوي زوينين بزاف جايبينهم غزالين. جابوا واحد لو برودوي ولا واحد لو سيت ديال لي بانسو، عاودوا جابوه بوغ الناس اللي ما استفدوش منه اخر بروموسيون. بلا ما نتعطل عليكم نبداو نيشان الفيديو، وما تنساوش تابوناو وتبغيو لا فيديو الى عجبتكم. اول حاجه نقدمها لكم هما هاد لي كوفري اللي جو بونس ديجا كانوا جابوا الفول سايز ديالهم الحجم الكبير. جايبين دابا 4 ديال لي سونتور وكاملين صغار بحال هكا. انا عجبني تيجيو بواحد لو نو، تيجيو في الاولين معقدين بواحد بحال هاد لو نو هكا. تيجي صراحه الباكاجين ديالهم زوين غوز وفيه هكا لي بايات. اول واحد غادي يجي هو هاد تشيري بلوسوم، هو هذا بحال هكا. فيه اول حاجه فيه جيل دوش، تدوش بالجيل دوش ومن بعد تدير هاد سبراي ديال الجسم ولا بروم. الكونسيبت ديالو هو داير بحال الريحه غير هو خفيف وما تيشدش بحال الريحه، غير شي حاجه اللي هي خفيفه. وابري كاين هاد لو جي كريم ديال الجسم تيتواتاو بثلاثه، تديرهم هذا تديرو في الدوش وهذا ابري تديرو بمور الدوش. صراحه عجبني بزاف الكونسيبت. هو صغير، يمكن كديه مثلا في الصاك، ديه في الصفار، شي حاجه اللي ما تشدش لك البلاصه بزاف. والريحه ديالها اللي هي سكري و سكري فلورال، المهم شي حاجه مخلطه ما بيناتهم او ميم طون ما مجهداش بزاف بوغ الناس اللي ما عزيزش عليهم شي حاجه مجهده. فيه هاد شيري بلوسوم وفيه مونغو بوغ الناس اللي تعجبهم هكا لي فروي دو باسيون. صراحه هذا حمقني غزال بزاف، انا عزيز عليا المونغ بزاف وريحته فرويتي. انا عجبني هذا كتر من الغوز، مي كل واحد والذوق ديالو صراحه. عجبني خضيضر. غادي يكونوا فيه 4 ديال الروايح، مونغ، سوريز، كوكو وفاني. تا كوكو جوبونس غادي تكون زوينه، وبوغ الناس اللي عزيز عليهم الفاني كل واحد وشنو الريحه اللي تتعجبو يديرها في لو كور ديالو. هادو تقريبا غادي يكونوا 50 درهم. هادو سي سون لي دوب ديال باد اند بادي وركس اللي تيكونوا غاليين، اللي تيكونوا تتكون غير سبراي واحد كبير تيدير 130 درهم. فوالا بوغ الناس اللي بغاو ياخذوا غادي يكون تقريبا ب 50 درهم. ثاني حاجه بغيت نقدمها لكم هما هاد لي بتيت باليت ديال لي فاغ بوبيير، هادو اللي تيداروا فوق العين. انا اليوم حاولت درت عينيا بواحد لا باليت اللي غادي نوريها لكم. صراحه عجبوني. انا نوريها لكم قريبه بزاف، مخرجين يمكن شي 3 ديال لي كولور ولا كل وحده وفيها الالوان ديالها. كاين لي مات، كاين اللي تتبري، كاين اللي ما تتبريش. اول وحده هما دايرين بحال هكا سامبل عاديين كحل، تتحلوا بحال هذا الشكل هذا بحال شي بسطام. وها لكم فيها 10 ديال الالوان صراحه خطيرين وبيغمونتي، اللون ديالهم عاطي بزاف، وفيها المرايه وفيها هاد لو بتي بانسو. انا نوريكم صراحه خطيرين البنات بزاف. وحتى نقول لكم الثمن ديالهم كي دايرين، هما بحال هكا سامبل. نسواتشو مثلا هذا، شوفوا مي خاطرين، خصكم تشوفوا. بلاتي نوريكم لي دو زوطخ عرفتي واعرين بزاف، فيهم 10. عرفتي لي كولور ديالهم خاطرين بزاف. هاد لو برونز مثلا نديرو هنا. سورتو حتى نقول لكم الثمن ديالهم راه زوينين. هذه هي هذه، وثالثه البنات هي هذه فيها الوان ترابيه. فريمون حمقوني هاد لي باليت صغيورين هكا سامبل، فيهم المرايه. هادو غادي يكونوا تقريبا ب 25 درهم. الا جمعتي الثمن ديالهم بثلاثه ب 75 درهم. هي ما كاملاش ميم با ثمن ديال واحد لا باليت اللي هي كبيره ديال ماركه عاديه ما معروفه ما والو. صراحه نصحكم بهم. كما شفتوا لي سواتش ديالهم لا بيغمونطاسيون كاينه والالوان فريمون خطيرين. تيجيو بالبواطه ديالهم وتيجيو مغشيين.
فوالا بوغ هادو وصلوني 3. جو بونس هما اللي يكونوا ب3. الا كانت شي حاجه اخرى جو سي با. ندوزو لو سيت ديال لو بانسو اللي ديجا كانوا جابوه. نعاود نوريه لكم اللي تيكونوا فيه لي بانسو وتيكون فيه لاطروس ديالهم العادي ديال لي بانسو ديال الوجه وديال العينين. صراحه غسلهم وعاود، ما عندكش من الناس تخاف ما تيطيروش لي بوال. دايرين تقريبا 80 90 درهم. غير لاطروس ديالهم راه تدير اكثر من 80 ولا 90 درهم. صراحه يستحقوا بوغ الناس اللي بغاو هكا يشريو لي بانسو ما عرفوش. نصيحه مني على حسابي، خطيرين بزاف. دوزو لو برودوي الاخر هو ان هايلايتر تنديرو فواحد المناطق مثلا باش نعطيو الاضاءه. الا بغيتو تمشيو لشي عرس ديروه. جو سي كو البنات ما تيديروهش ديما، تديرو غير الا كان عندنا شي مناسبه. كاين هاد لو تروك اللي داروه اللي هو فيه واحد لو سيستيم ديال غوت ا غوت بحال هكا تتبرك باش تخرج لك لو برودوي باش ما تيخرجش لك بزاف. تيديروا الباكاجينغ زوين تيخدموا عليه. انا نوريكم. قالك حرك قبل الاستعمال بحال هكا و نوريكم كيجي. الوغ باش ما نديرش شي فضيحه، واخا درت واحد لا كونتيتي صغيره كما تشوفوا حتى يديا ولات كلها غوز دير. فوالا هذا هو اللي سواتشوتو ليكم. غادي يكون تقريبا ب 25 ولا 30 درهم. صراحه رخيص بزاف بوغ الناس اللي مثلا تيبغيو يتعرضوا ولا شي مناسبه تيبغيو يديروا حتى هما هايلايتر تيدير هنا. المهم راكم عارفين كاملين بلا ما نجي انا نوريكم تيدار هنا. المهم هنا بوغ المناطق اللي تتبغيوها هكا تبان مهلهله. فوالا هذا هو البرودوي. قبل ما نخر غادي نوريكم واحد المجموعه ديال لي بلوش. والمنتوج الاخير هما واحد لي بلوش غادي يكونوا عندهم واحد لو كونسيبت اللي هو شويه ديفيرون اللي ما عمري ما شفتو. هو بلوش او ميم طون فيه ان بانسو. دوكو انا نوريكم. هو بحال هكا فيه لا بودغ لتحت وفيه لو بانسو هنا. الوغ شنو هو الكونسيبت ديالو؟ انه تتبقاو تحركوا هكا من تتحركوا بهذا الاتجاه والبانسو يكون لتحت وهكا تتخرجوا لا بودغ و او ميم طون بشويه تيخرج لكم شويه ديال البلوش. ما تيخرجش لكم بزاف و او ميم طون ماشي تتشدوا البانسو تديروه في البلوش عاد تديروا نيشان بحناكم. انا نقرب لكم باش تشوفوا الكونسيبت. صراحه زوين بزاف فاسيل وشي حاجه اللي ما غاديش تخبط لك الوقت بزاف. تديروا هكا باش تتسدوا. ملي تديروا بحال هكا تيبان لكم بدا تيخرج لي برودوي. دوكو يمكنكم تبداو زعما ديروا البلوش نيشان. هذا جو بونس بحال بيش حيت غادي يكونوا فيهم 3 كولور بيش روز يمكن وفوشيا. صراحه تعجبني انا هاد لا كولور ديال بلوس تيكون خفيف وما تيكونش معيق بزاف. هما هادو اللي يكونوا جو بونس هذا بيش فوشيا وهذا روز. المهم بحال هكا il se présente و فيهم البواطه ديالهم اللي دايره بحال هكا. وهنا تيبان لك في هاد التقيبه تيبان لك لا كولور بلا ما تحل لو برودوي. اخر حاجه جو سي كو قلت لكم لي بلوش اخر حاجه بلا كاين هاد لا باليت اللي خطيره بزاف. هادي سي اون دوب ديال اوربان ديكاي باكتور بريزونط بحال هكا دايره بحال شي ساندويتش. تتحل من هاد الجهه وتتحل من التحت. روز جولد باليت اي سي بريزونط بحال هكا. قلت لكم بحال شي ساندويتش. غنحل لكم هنايا الوغ تتحل بحال هكا. شوفوا لا بيغمونطاسيون د هذا حتى هو خطيره بزاف. سورتو هذا حتى هو هذه اللي تماكيات بها اليوم. ومي تتحلوها من هاد الجهه تتلقاو فيها قلت لكم دو بلوش و دو هايلايتر. اليوم عرفتي شبعونا بلي فارا بوبيير ولي هايلايتر بحال هكا. ندير لكم سواتش هذا. ما عندي كاين سواتشي وليت كلي تنبري خطيره بزاف. عرفتي هاد لاباليت حمقاتني لانها فيها كلشي تنبري زعما بارتو في يدي وفي صباعي. هذه اللي عجبتني بزاف لان جمعه فيها لي بلوش ولي باليت لي فارا بوبيير بلوتو والمرايه. الشكل ديالها غزال كما شفتوا راه شفتوا بعينيكم ما نكذب عليكم ما والو. كلشي في هاد لا بروموسيون جايبينو زوين وتقريبا يكون الثمن غرو ماكسيموم 50 درهم.
ولا 45 درهم، باقي ما حدوش. فوالا هذه اخر لا فيديو، تنتمنى انها تعجبكم. الا عندكم شي تساؤلات خليهم ليا في لا فيديو، ولا خليوها في لا فيديو لا تكون في لاباج ديال بيوتي اديكت موروكو. سيروا تابعوهم باش تشوفوا ديما الجديد، وما تنساوش تتابعوني. تهلاو ليا فراسكم، وما تنساوش بانني تنبغيكم بزاف بزاف بزاف. بيزويات، باي باي صحاباتي.